نشوف هنا السؤال ده. واحدة ست عندها 50 سنة جاية ببروجريسيف فاتيج presents with progressive fatigue وستومك ديسكمفورت. افتكروا الكلمة دي stomach discomfort لأن ليها معنى. كل كلمة بتتقال في أسئلة المعادلة أو يعني نسبة كبيرة منها بتقدر توصل للكلوز بتاع الدياجنوز من كلمات كده. لو قدرت تحددها بنخلص الأمور بسهولة شديدة. عندها irritability و diminished appetite كمان، حاجة gastrointestinal issue، paresthesia و diminished position sense كمان، يعني neurological affection واضح، and diminished cognitive functions for the past year. يعني اللي معاها ملاحظين diminished cognitive ability ومعاها paresthesia و diminished position sense، حاجة neurological features، fatigue جامد، stomach discomfort، irritability، كل ده it will come to clarity now. Her diet is regular، ودي برضه يقصد بها شيء معين. laboratory tests عندي لقينا الآتي: أنيميا والمين كورباسكولار فوليوم. ده يمشي الأنيميا مع الفاتيج، ده ممكن تفسروا الأنيميا. المين كورباسكولار فوليوم كان 110%، يعني ماكروسيتيك، حجمها كبير شويه الار بي سيز. المين كورباسكولار هيموجلوبين بردك كان هاي، ويبقى ماكروسيتيك وهايبر كروميك كمان. بليتلتس كانت 100 في 10 اس 9 بير لتر، يعني النورمالي من 150 ل 400، هي كانت 100، يعني البليتلت كاونت واطيه كمان. with predominant macro-oval RBCs and many hyper-segmented YBCs. أنا مجرد ما أقرأ hyper-segmented YBCs دي مخي لازم يروح على مجموعة الميجالوبلاستيك أنيميا، لأن بتبقى مشكلتها سواء B12 أو فوليك أسيد، بتبقى مشكلتها في إيه؟ بتبقى الدي ان ايه الخليه مش عارفه تكونه الوايت بي سيز، فمش عارفه تنقسم، ولكن بتحاول. فكل محاوله بيحصل سيجمنتيشن. عارفين النيوتروفيلز والوايت بي سيز تبقى سيجمنتد، كل محاوله ديفيجن بيحصل مور سيجمنتيشن، بس مش عارفه تنفصل وتعمل لي انكريس في النمبر بتاعه الوايت بي سيز، مش عارفه تنقسم عشان مشكله الدي ان ايه بتاثر في كل الخلايا. علشان كده الميجالوبلاستيك انيميا نقص البي 12 فوليك اسيد، والميجالوبلاستيك انيميا عامه الدي ان ايه ديفكت ده بيأثر في الار بي سيز ويأثر في الوايت بي سيز، هتلاقيها قليله وهايبر سيجمنتد، ويأثر في البليتلتس. عشان كده البليتلت كاونت كانت قليله، بتبقى بان سايتوبينيا في الواقع، لان الدي ان ايه بيأثر على تخليق الثلاث انواع خلايا في البول مارو. الهايبر سيجمنتد وايت بي سيز ده تقول لي فيه ديفكت في الدي ان ايه، تمشي ايشو ريليتد لبي 12 فوليك اسيد، بيبقى ليها الشكل كاركترستيك، بدل 3 سيجمنتس تلاقي بقى كتير 5 6 7. دي تيبيكال على طول، اول ما اشوفها اقول فيه ميجالوبلاستيك انيميا. ريتيكولوسيتيك كاونت ريديوست، وده منطقي جدا لان البون مارو مش عارف ينقسم الخلايا، وبالتالي الريتيكولوسايتس مش عارفه تتكون وتخلق، فتبدا تقل. فبيقول what is the most likely cause or diagnosis. ده typically هي حالة ميجالوبلاستيك انيميا. ولكن ميجالوبلاستيك انيميا بسبب هو ده السؤال الثاني اللي يجي في دماغي. النقطة هنا لو اداني اختيارات بسبب وقال لي هل بسبب الدايت ولا هو شوفوا طالما في نيورولوجيكال مانيفستيشنز، احنا عارفين ان البي 12 ديفيشنسي بتاثر في النيورولوجيكال او النيرفس سيستم. الميثايل مونيل كو محتاج بي 12 عشان يتحول لساكسينايل كو فبيبدا يعلى الميثايل مونيل كو ليفل في الدم. دي احد الحاجات قياساته. وفي نفس الوقت الميتابوليك ديرينجمنتس بتاثر على تكوين الخلايا بتاعه النيرفس سيستم، تقوم تعمل نيورولوجيكال مانيفستيشنز شديده بجانب الانيميا. وهنا الحالة كانت الحقيقة كده، يعني هي عندها باراثيزيا وعندها diminished position sense ودiminished cognitive functions، ده يمشي مع ميجالوبلاستيك انيميا بسبب البي 12. طب اني نوع من البي 12؟ هو بيقول لي حاجتين هنا. قال لي في الكلام ان هي الدايت بتاعتها كانت
اوكي ما عندهاش مشكله ايه في الدايت. العيانه دي كانت ماشيه ما عندهاش ايه ديفيشنسي معينه. her diet is regular اهي her diet was ايه regular، فمعناها مش حاجه dietary deficiency. ثانيا البي 12 اللي معاها neurological manifestations typical بتاع البي 12 دي الستورج بتاع البي 12 مدته طويله جدا، فعشان يحصل يعني ديفيشنسي من الدايت از راذر رير. ولكن هو اداني تو كلوز، بيقول لي ستومك ديسكمفورت موجود وديمينشد ابيتايت. الله، ده في احتمال ايه كرونيك جاسترايتس اللي مأثره دهيت مقلله الانترنسيك فاكتور، مقلله امتصاص فيتامين بي 12، عامله لي الميجالوبلاستيك ايه انيميا. فحينما ذكر ان هي ريجولار دايت بتاعتها عاديه يعني ما هياش ديفيشنت ما هياش كذا، بيوجهني لكوز اخر للبي 12 ديفيشنسي اللي هو معاه نيورولوجيكال مانيفستيشنز مع البلاد مانيفستيشنز. وعندي بيقول لي في ستومك ديسكمفورت ناقص يقول لي ايه بقى بعد كده وديمينشد ابيتايت تمشي مع كرونيك جاسترايتس عامله لي انترنسيك فاكتور ديفيشنسي وبالتالي مقلله امتصاص البي 12 وتسببت في هذه الميجالوبلاستيك انيميا اللي معاها قلنا هايبر سيجمنتد ايه وايد بيسيز بالمنظر ده. ودي زي ما بقول لكم محاولات من الخلايا انها تنقسم ومش قادره عشان في مشكله في الدي ان ايه، فتحاول مره ثانيه وثالثه كل مره بايه بتقسيمات زياده فيها تبقى هايبر ايه سيجمنتد. هنا الحاله دي زي ما شفنا كان انترنسيك فاكتور ديفيشنسي في الاغلب ومع كرونيك جاسترايتس من الوصف ده. وممكن تحصل باسباب اخرى مثلا جاستريكتومي لو كانت ادت هيستوري اوف جاستريكتومي، لكن هي ما عندهاش وعندها اعراض ايه جاسترايتس مش قادره تاكل براحتها وعندها ابدومينال بين في المنطقه دي وديسكمفورت. كل ده مع نيورولوجيكال مانيفستيشنز ومع الهيموبويتيك مانيفستيشنز الماكروسيتيك هايبركروميك وهايبر سيجمنتد وايت بيسيز. This is typical case of B12 deficiency anemia بسبب كرونيك جاسترايتس عامله نقص ايه في الانترنسيك فاكتور. وارجعوا للحاله هتشوفوا كل كلمه كانت ايه ذات معنى هنا. ونشوف ايه الكيس اللي بعدها باذن الله.